احكي شو اقول لك، منين تعرفهم؟ استاذ، والله ما اعرفهم، هم دي يدورون شغل وشغلتهم. هاي اول شغله احاسبك عليها، شلون تشغل ناس يمك ما تعرفهم؟ لا تاخذ مستمسكاتهم. استاذ، والله ما ادري، نسيت، بس عندي رقم واحد من عندهم. خابرهم، ايش منتظر؟ اسكت، انت مالك علاقه. خابرهم، قول لهم عندي نقص عمال، طلعوا اليوم شغل. اي صار استاذ، هسه خابرهم. اي والله ياب، احنا مو ما نظل قاعدين، لازم نلقانا شغله نشتغلها. الو. محتاج عمال، طلعون شغل. يلا تمام، هسه شوي ونجيك. تمام، اي استاذ، هسه حيجون. اي والله ياب، انا ادري بك انت ما تحب قعدة البيت، وها صدق ترى ابو نجم قال لي خلي ابوك يرجع للمحل، وانا قلت له لا ما نرجع يعني. هي احسن هيك جاوبته، صفحة وانطوت. انا عندي كم فلس ضامن، هسه اطلع العصرية اتمشى وادور لي محل. ابو العبد يا مدرسة، انا اعرفك قوي وما تنكسر وما حد يقدر يلوي ايديك، يروحون هم احنا نسوي غيرهم، انت مدرسة ياب. ابو العبد، انا ما احب امدح احد قدامه لاني زومل، مع احترامي لك، بس هم من كان يعرفهم؟ اثنين بالشارع ما يعرفوهم. باع هسه ما شاء الله، يا اللي يفوت يباوع على المحل. صفحة وانطوت، اخذ نفس وارجع بالغميج ارتاح، وراجش ما على الجو اخليها امشي وغالبك تركض وبعدك وين؟ وراي كم سنة راد تطويها. قوم توكل لك، يلا تظل تشفص. الله، هن يومين قعدت بالبيت، قمت تلقي شعر، هذا تقعد اسبوع شنو تكتب؟ فد واحد لا خدعت امه. يقول لك يمي البوصلة بكيف اتجاه الريح، خبير بكل شيء واعرف وين ارسيها. الضربة القاضية ماجلها عندي اسباب، لما تستعد مو غفلة وديها. الله عليك يا ابو العبد، صدق خبير، بس ترى يمك مو البوصلة، explorer. يلا حسون الحقني يلا. Explorer يمه. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام، هلا بالشباب. اي ياب، هم ذولا. لك هم لك عين تحكي، بس باع والله طالع نظيف. بعد كل ما تريد تسبح تعال انا ليف. لك انت تحكي هيك ويا ابني قدامي، الا ذبك ورا الشمس. لك عبد هذا مبين واصل. ما عليك، خليها يمي، اي شيء راح احكي قل لي لا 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 تحكي قبل. استاذ انت على راسي ومبين عليك معدل، بس هذا يعني والله حرامات ابنك. اسكت لا تحكي لا. احكي لك شنو قصدك؟ والله لا استاذ. اسكت، ايش تريد تحكي يا معود؟ يصير شيء بالرجال، اسكت لا تحكي ابد. عمي احنا عايلين بحق ابنك، وش تريد احنا حاضرين. بابا انت ايش تحكي؟ ابني ذولا تعرفهم؟ لا والله ياب ما اعرفهم. هسه قمت ما تعرفنا. شوف عمو حسولف لك كل شيء. حبيبي استاذ، احنا العائلين واحنا الغلطانين ونعتذر منك، شوف شو تريد احنا حاضرين. باعوا، هاي اخر مره اقول لكم احكوا، راح اتصرف وياكم تصرف اخليكم تتندمون عليه بعدين. شوف استاذ، انا راح احكي لك كل شيء. لك بابا اسكت، يصير شيء بالرجال. اسلحه استاذ، خليه يروح ابنك وانا كل شيء اسولف لك. روح انتظرني بالسياره. ياب والله ما اعرفهم. لو روح انتظرني بالسياره لا اقول لك. شوف استاذ، السالفه وما بيها، ابنك كل يوم يا ورا 12 صعد اثنين بنات ويفتر وياهم بالافرع. انت صدق تحكي؟ مو بس هيك لك يعني. بابا اسكت، يصير شيء بالرجال. لا يصير لازم مشكلة. انصح على الرجال، وابنك ترى دا يوزع. شي يوزع بس لا اللي ببالي. اي عمو هو نفسه اللي ببالك، احنا مستوينا له هاي السالفه البارحه، كانت جرة اذن. يعني هو ترى كلش خوش ولد، ما ادري جاب هذا الدرب. انا اعرف شلون اتعامل وياه. جزاكم الله خير وتصرفكم كان صحيح. مروا لي للمكتب لكم مكافأة. لا استاذ رحم الله والديك، هذا واجبنا، واعذرنا اذا دخلنا بشغلات ما تخصنا. وين عليك عبد على هالعقل؟ امشي بابا امشي امشي، لا تقول لابوي، لا تجيب سيره لابوي. قال صار ثاني مرة اجيك، ان شاء الله ما ترجعني. والله يا ابو نجم، تعرف انا شنو مشكلتي بالحياة؟ ما اعرف، دائما انطعن من ظهري، ويا ريت لو من غريب، من اقرب الناس. كنت اتوقعها من الكل الا منك. والله بالعبيد صدق حقك. اعرف حقي طبعا، بس المشكله هاي الكلمه دائما اسمعها بعد فوات الاوان. يقول لك جرب غيري تعرف خيري، بس انا قبل كنت اعبرها هيك، يعني شلون اقول لك اياها؟ اللي غاضب حقه يقول يلا ما تسوى وقضيانه، بس من رايح على الحرف اوقف وداعتك. هسه لو افتهم من كلامك شنو؟ كلامي واضح، بس صعب عليكم تفتهموه، لان انتم دائما تحاولون تسمعون بس اللي لكم واللي عليكم لا، تسوون نفسكم ما قاعد تفتهمون. اختصر لك اياها، الراح لو يموت ما رجع. ابو العبد هذا اخر كلام عندك؟ طبعا، وابصم لك بالعشرة، صفحة جديدة دفع الله ما كان اعظم. يقول لك غرب ناسك يرتاح راسك، وحتى الغربي ما اتوقع يتحملكم قد ما تحملتكم انا. خلف الله عليك ابو العبد، هيك صارت؟ بس بيتي مفتوح لك لا تنسى. وين مو قاعدين؟ تعال اشرب شاي. تونا حمينا. ايش بي هذا يابا؟ ليش ابني ليش؟ انا بشنو اذيتك حتى هيك تاذيني؟ ليش يابا؟ خير، شنو اللي صاير؟ لك ترضاها بهذا عمري وهاي شيباتي سمعت حكي من ابو العبد عمري كله ما سامعه، حتى طردني من بيته. هذا ابو العبد هيك سوى؟ قسما بالله لا امسح بكرامته القاع. اسكت، ايش وصلنا لهالمرحله لو مو انت؟ حجي، انا شنو اللي سويته؟ حقي ودعيت بيه، اذا مو اليوم اخذه ورا ما راح تموت انت هم راح اخذه. لك تريد تورثني وانا عايش؟ روح، انا بريء حتى قلبي ما ينطيني. لا يابا لا، الله عليك لا تقولها يابا. ايش بيك يا مال دراما؟ هي غير حق وحقوق. حرامات التربيه بيك. ايش بيك جدو؟ ليش تبكي؟ يابا ايش بيك جدو؟ جبت لك عصير number 1، اشربه برد قلبك. قوم فرغ لي المحل، قوم. جدو المليون جدو. هي ما تفرغ لي المحل، المحل ما فرغه، وش تسوي؟ روح سوي. الصباح رباح، واذا انت رجال لا تفرغ المحل، واكتب له قطعه على الباب: المحل للبيع. يابا انت ليش هيك حكيت ويا جدو؟ ترى جدو ما يستاهل تسوي بيه، بس والله ما يلام بيه. لك لا تنساني، ابوك طبعا خوش انسان، ملايين دي لهد لك. انت ما عرفت كسبت جدي، هسه شو سوى لك؟ راح يطلعك من المحل. كريم، اطلع برا. رضا الله من رضا الوالدين، واني بار بيك، الله كريم. لا واضح يا مبري. بس الله اللي يدري.